فی قصۃ الانبیاء والرسل تثبیتا لقلب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سورۃ غافر، تفسیر الجلالین۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ۔ قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين، إلى أن قال روي أنه تعالى بعث 8,000 نبي، 4,000 من بني إسرائيل و4,000 من سائر الناس، وما كان لرسول منهم أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لأنهم عبيد مربوبون، فإذا جاء أمر الله بنزول العذاب إلى الكفار قضي بالحق، قضي بين الرسل ومكذبيها بالحق، وخسر هنالك المبطلون، أي ظهر القضاء والخسران للناس وهم خاسرون في كل وقت قبل ذلك۔ الله الذي جعل لكم الأنعام، قيل الإبل خاصة هنا، والظاهر البقر والغنم، لتركبوا منها ومنها تأكلون، ولكم فيها منافع من الضر والنصل والببر والصوف، وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَّةً فِي صُدُورِكُمْ، هي حمل الأسكار إلى البلاد، وَعَلَيْهَا في البر، وَعَلَى الْفُلْكِ السُّفُنُ في البحر تُحْمَلُونَ، وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيُّ آيَاتٍ تُنْكِرُونَ، الدالة على وحدانيته، تنكرون استفهام وتوبيخ وتذكير إلى آخره۔ قال الله تبارك وتعالى في هذه الآيات المباركة وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ۔ قبل هذا الحمد لله كما قرأنا في الآيات السابقة إن الله تبارك وتعالى ذكر أحوال الكفار وما لهم، قال ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون۔
ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا وبئس مثوى المتکبرین. ثم جاء التسلی للنبی فاصبر ان وعد اللہ حق ان وعد اللہ بعذابہم حق فإما نرینک یعنی فی حیاتک بعد الذی نعدہم او نتوفینک ثم يهلكهم فإلینا یرجعون فنعذبهم اشد العذاب. الآن ان اللہ تعالی ذکر احوال الانبیاء والرسل لماذا تأییدا لهذا کہ فاصبر ان وعد اللہ حق. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ یعنی ان اللہ تعالی قال نبیہ انت كالرسل كما قال الرسل من قبلك. وَقَدْ ذَكَرْنَا حَالَ بَعْضُهُمْ لَكَ وَلَمْ نَذْكُرْ حَالَ الْبَاقِينَ. وَلَيْسَ مِنْهُمْ أَحَدٌ أَعْطَاهُ اللَّهُ آيَاتٍ وَمُعْجِزَاتٍ إِلَّا وَقَدْ جَادَلَهُ قَوْمُهُ وَكَذَّبُوهُ فِيهَا فَصَبَرَ. نتیجہ یعنی فصبر. لما لأن ما كان الرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله والله سبحانه أعلم في إظهار المعجزات في أي وقت. رسلا من قبلك يعني ما يشمل الأنبياء بدليل العدد الذي ذكره كما ذكر ان اللہ تعالی بعث 8,000 نبی 4,000 من بنی اسرائیل و 4,000 من سائر الناس. ولكن الروایت الصحیح الذي رواه امام احمد عن ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم عدد الانبیاء قال 124,000 الرسل من ذلك 315 جما غفيرا. ثم قال وما كان لرسول يعني ما صح وما استقام لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله وهم يطلبون ويقترحون المعجزات بيد الأنبياء. لما لأن الأنبياء والرسل كلهم عبيدون مربوبون وأنت أيضا مثلهم. هذا رد على قريش أنهم اختلفوا وأنهم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم اجعل لنا صفا ذهبا فرد اللہ تعالی علیہم کہ المعجزات يعني وبيد الله كم من المعجزات الذي آتاه الله لنبيه لكن أنتم ما آمنتم به. ثم جاء التنبيه والتهديد والتسلي فإذا جاء أمر الله يعني بنزول العذاب إلى الكفار قضي بالحق يعني بين الرسل ومكذبيها وخسر هنالك المبتلون. خسر هنالك المبتلون هذه يعني ها هنا مبتلون. وأما ختم السورة بقوله الكافرون لما هنا جاء مبتلون هنا جاء كافرون. لماذا؟ لأن الأول متصل بقوله قضي بالحق ونقيض الحق ماذا الباطل فبذلك جاء مبتلون. والثاني متصل بإيمان غير نافع ونقيض الإيمان ماذا كفر فبذلك جاء هنا الكافرون. اما جاء کہ هنالك خسر هنالك المبتلون لیکن لا شک فی ذلك هم خاسرون في كل وقت ليس فقط الآن يعني هم خاسرون في كل وقت
بسبب كفرهم. ثم ذكر الله تعالى أدلة على وحدانيته وألوهيته وقدرته. الله الذي جعل لكم الأنعام. الأنعام يعني مطلق الإبل والبقر والغنم، لكن هنا خاصة الإبل لأنه هو معروف عند العرب. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ. منافع عجیب يعني من اللبن، من الدر، نسل، ببر، صوف. وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً في صدوركم حمل الأثقال إلى البلاد المختلفة، لأن الإبل سفينة البر، وعليها يعني في البر، وعلى الفلك السفن في البحر تهملون. هذه آيات كثيرة كما قال الله تعالى في سورة النحل: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. ثم أنه جاء عليها وعلى الفلك تحملون. هنا جاء وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيُّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. أي آية من آيات الله تعالى تنكرون الدالة على وحدانيته. هذا استفهام، لكن استفهام توبيخ وتذكير وتنبيه وتقرير للكفار. أي آية تنكرون. ثم إن الله تبارك وتعالى ذكر أيضا الأحوال الذي يتعلق بسفرهم وأسفارهم ورؤيتهم أحوال المكذبين. والله أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال المؤلف والمحدث أبي عيسى محمد بن عيسى بن الثورة الترمذي رحمه الله تعالى في كتابه الجامع قال: كتاب تفسير القرآن. حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا روح بن عبادة عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس عن أبي طلحة قال: رفعت راسي يوم أحد فجعلت أنظر وما منهم يومئذ أحد إلا يميد تحت حجفته من النعاس. فذلك قوله عز وجل: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا. يعني هذه كان إنعام من الله تعالى، حتى إن الله آتاهم على سبيل الاطمئنان النعاس. فبذلك قال: ما رأيت أحد إلا يميل يتحرك ويميل تحت جحفته، يعني الترس الذي أمامه هو يميل هنا ويميل هنا بسبب النواس الذي غلب عليهم، وحصل لهم أمنة من الله تبارك وتعالى. قال بعض العلماء: هل فرق بين الأمنة والأمن؟ فأجاب المحدثون رحمهم الله تعالى: نعم. قالوا: الأمنة مع الخوف، لكن الأمن ما في خوف. قال أبو عيسى رحمه الله تعالى: هذا حديث حسن صحيح. حدثنا عبد بن حميد قال: رواه ابن حماد بن سلمة الشام عروة النبي عن الزبير مثله.
قال ابو عيسى رحمه الله هذا حديث حسن صحيح. حدثنا يوسف بن حماد قال حدثنا عبد الاعلى بن عبد الاعلى عن سميت عن انس رضي الله تعالى عنه ان ابا ذر قال غشينا ونحن في مصافنا يوم احد. حدث انه كان في من غشيه النؤاس يومئذ. قال فجعل سيفي يسقط من يدي وآخذه ويسقط من يدي وآخذه بسبب النواس. يجي نواس يسقط السيف. والطائفة الأخرى المنافقون ليس لهم هم إلا أنفسهم أجبن قوم وأرعبه وأخذله بالحق. أنهم منافقون لا شك في ذلك أنهم أجبن وأنهم أرعب وأنهم أخذل. قال أبو عيسى رحمه الله هذا حديث صحيح. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد بن زياد بن خصيف قال حدثنا مكسب قال ابن عباس نزلت هذه الآية ما كان لنبي أن يغل في كتيفة حمراء افتقدت يوم بدر. فقال المنافقون ها أخذها رسول الله. فقال بعض الناس ألا رسول الله أخذها. فأنزل الله عز وجل ما كان لنبي أن يغل إلى آخر الآية. قال أبو عيسى رحمه الله تعالى هذا حديث غريب. وقد روى عبد السلام بن حرب بن خصيف نحو هذا وروى بعضهم هذا الحديث خصيف عن مكسم ولم يذكر فيه ابن عباس. حدثنا يحيى بن عربي قال حدثنا موسى بن ابراهيم بن النصير الانصاري قال سمعت طلحة بن خراش قال سمعت عبد الله يقول لقيني رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فقال لي يا جابر ما لي أراك منكسرا. قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم استشهد أبي قتل يوم أحد وترك عيالا ودينا. قال أفلا أبشرك بما لقي الله به أباك. قال قلت بلى يا رسول الله. قال ما كلم الله أحدا قط إلا من وراء حجاب وأحيا أباك فكلمه كفاها كلمه مواجهة بغير حجاب. فقال يا عبدي تمنى علي أعتك. قال يا ربي تهيني فأقتل فيك ثانية. قال الرب عز وجل إنه قد سبق مني أنهم إلينا لا يرجعون. قال وأنت هذا ولا تحزنون قلت بسم الله من بعد آخره. قال أبو عيسى هذا حديث غريب من هذا الوجه. وقد روى عبد الله بن محمد مكي جامع شيء من هذا ولا نعرف إلا حديث موسى إبراهيم ورواه عبد الله بن المديني وغيره واحد من كبار أهل الحديث هكذا المصعب إبراهيم والله أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم فرج هم المهمومين نفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على